Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hania B from Rampur, UP. I am 8 years old. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإحن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. جزاك الله خيرا كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.